حبي العدوات شدوا في سرع الكوباك خدامة حبي شوفي للي تكون داين زغب علو اللي شافك يحل فمه السكران الزعزع الهبالة الوردية سرغينة حب المشابيك اللي حلتيت حبي تقري شوفي الكبريتة ها هنا هادي الدياكر الغزال الشنعة والمنع أم الناس جلد الديب الساكتة الهبالة الوردية حبة العاشق وزيت النمل دقة بطلع حب وشوفي هنا هادي وداي الكريمة باش تطلع في راسها الصابونية ديال النيلة الخروبة حب سرغينة شوفي هنا هادي داية التبريمة حبي حبة مغربي والساكتة شوفي هادي الكرتونة اللي داية احتش مع حب وانتوما غي جالسينها هراس الحجر العفص بودر سنة مكي وعود أغرس السرطان وانتم غي جالسين وتبكي والدعوة محسوقة نوض وجروا على رسانكم راكي لما جريتيش تبقي تحت الحجر قاتلك انت عدام جهنم تغي قولي لي عفت الرجال شكون اللي عنده سوارة الجنة واش الذين آمنوا ولا الذين كفروا نهار اللي نموت نخلي لك عظامي في الورد تسخني بيه ولا انت شاري يا ربي حبي عندك الجن العاشق عندك المس عندك الشياطين درتي كاع السادات وزدتيها حب طبعتيها بالرقاد وما داروا لك والو كلاو لك فلوسك بصح المر ولد المره وجاب لك الوصفه الحره وصفه واعره دقه بطلة هنا عندنا عود الصليب هنا عندنا الفيجل هنا عندنا عود اغريس وهنا يا حبي جلد الديب هو اللي كيقتل الجن هذا تهزيه في البسطام ديالك وهادو بخري بها حبي لا زهر لا ميمون وحبي الدهن ميم تخيت نوضو هتعلف يا الوغشات قالتلك ما عندي لا زهر لا ميمون لا قبول لا عمل لا تجارة دعوة محزوقة جمي اعتق اعتق لكن انا غادي نجيب لك واحد الكسميتة سهلة مهلة حب دقة بطلة كنا نديروها بكري وما بقاش يديروها لي محب القبول والرزق والتسيرة حب تجارة العمل السفر فين ما مشيتي كلمتك مقبولة حب هنايا عندنا عود الصليب غادي عاد نعلقو وديريه معلقي نتايا على برا في الصاك ديالك او الله راجل يعلقو مسعى السوار ديالك هذا عود الصليب دقة بطلها برعني امي انت للقبو للرز المحبة حبني نحبك ويلي واحد عندك لا تحل السروال دقة حبي صباح النور شعب الحقار تاكي دايرين باقين في الحياة مين تخيت راني ستة السلعة عاد جات وكي راكو دايرين كي داير الأحوال غادي نوريكم واحد الحاجة هادي حنايا عندنا هنايا بودور سنة مكي أو سنة حرام مسمية على مكة المكرمة وهادي أوراق أوراق ديالها لكن البودور فيها نتيجة كبيرة غادي نوريكو كيفاش هذا اللي عندك الجن العاشق او الله المس او الله الجن المؤذي بخر يا حب تركين عندك السحر المأكل تاني كين طيب يا حبي والشرب على الاخوه يطرو ديال الماء الافراء دقه بطلة يا حب ياكي دايرين اجدكم بالله عليكم شتو باقي غارق اليوم رانا نسد غير في السلعه يلا جات الفرقون عرفتوا هذا واش هو هذه كيقول ليها عشبه القديسيين دقة بطل كتلقايها كل شي في الدول العربية وكن نهضر ليها على الشاشية ديال اليهودي والله على المال المقدس كيبقاو يسبوا يقول لك واش يهود ولكن هاد العشبة كاينة في كل الدول العربية كتاكلها ولكن فيها منافع كتير عشبة القديسي فيها 99 علاج دقة بطل اللي بغاتها راني عاد غادي نطلعها لكم وعاد جديدة حبي ها ماشي بحال ديك حبي عندك الحنافس يعني البواسر قاتلينك مهلوك الا دخلتي للحمام نهارك كحل حب عندك خارجين ولا داخلين حب لكن انا جبت لك واحد الكريمه دقه بطلة حب ها هي عاد جات هاد الكريمه ديال البواسر حب بران ودعي لي حب ترتاح يا حبي دقه بطلة ونعطيك تاني كل واحد الاعشاب مهم تخيت رقصني حبي عندك لاكزيما الجربه الحكه قالت لك حب عندي لك كريمه مين تخيت شدوني لنطيح وديني الريحه العدوات بالله عليكم تا كي دايرين عندي الزويت اللي بغيتو
عندي هنا مورهيم يعني كريمة ديال لاكزيما تقبط عاد جات عاف. عندك الشربة الحكة لاكزيما فوق ليه وجعل راس كلش تقبط لها بر. قاتلك حبي عندي القولون العصابي وبغيت نزيد في الوزن حف. عندي 10 منك الهبيلة بغيتي ترمي وتغلاضي تفقعي لي عطيان الله، ولكن الوصفة تقبط لها. عندنا الخروب قشر الرمان وشوية ديال الشيح نديروه في يطرو ديال الماء ونخليه يرطابو راسو ونبقاو نشربو منه. هذاك الماء ديال يهنيك من القولون العصابي والديدان وتفتح الشهية وتبقاي تاكل. جارتي معلقة ليا البطانة نتاع الخروف مقابلة الباب نتاع داري توسوس منهم علقة كالعالة تاف. علاش قلت لكم حذاري من الهيدرة ديال العيد ما تعطيوها حتى لشي واحد ما تصدقوها، كتسلك وكيسحروا بها. هذيك اللي كتخدمها في الطلسم كل ما تخرجي انت ولادك وتشوفي فيها يعني تبقاي بحال الهيدرة قدام العالم، لا انت لا ولادك ولا قدام راجلك ولا كلشي، فهمتي؟ لكن تاني كن كيسلكوا بها. لا لاحظتوا العام اللي فات هذيك الموسوسه سرقت الوصفات اللي شدها الطريق ديالها الخيانه الزوجيه عاهره حاشاكم، قالت للدريه تهزوا الهيدره ديال العيد ومسحوا بها الوجه ديالكم. اللي مسحت بها الوجه ديالها ما عمرها تزوج، تبقى بحال الهيدره قدام الرجاله وقدام العالم. حدي ورسانكو يا عباد الله، سرقيها وحرقيها بالحرمل والفاسق داك الاسود. حبي قاتلك العدو راه قالوا لي ما الزهر كيضربوا عليه الشياطين والجن. فعلا هذا اللي قالها لك معلم، ما الزهر كيموت عليه الجن الغواص والشياطين والجنود اللي كيقول لك نفخي من لهنا وقري عليها من لهنا وتلقاي كلشي عنده المس. والجن العاشق والجن الكذاب كينقلوا الوصفات ويكذبوا على عباد الله. هذا معلم اللي قالها لك عنده حق. قالت لك العدو انا كندير الجلب الحبيب ديالي او الله الزوج ديالي وما كتستقلش الوصفه. فعلا ما تستقلكش حاجه، انت جميع الاسحار يعني مقرده مشققه بالاسحار، لا انت له بعدا قلعي له فوسخي له الصوره عاد دير الوصف. وزايده طبعها ماشي عند العشاء وعاطيك العشوب ديال الشرويطه ومسقيه بالبول ديالو يعني بايله عليك الدنيا. وزايد العبد وزايده شاريه معايا لقيا يا حبي ديال الملحه وسابخها ويقول لك الزعزع الحر بعدا دوقيها، لان هذاك الملح تبقى مالحه قدام الزوج ديالك او الخطيب ديالك وديك الخرقه ما صالحاش. هنا عندنا الهباله الوردي معلقه كبيره، معلقه كبيره ديال القادينار، حجره الفك ذكر وانثى وحجره النصر، وديريها على نار هاديه وادعي لي حب خليك من داكشي. قالت لك هالعدو كيخطبوني وما كيجيش للدار، اه ولا كيخطبو وما يرجعش. وشحال من وحده تقول لك كبرت وما عمر خطبوني بعدا فين راهم الرجاله حب الرجاله انتو والعيله تذكر. وزاد الرجاله خلعته المداوله حب وغادي يولوا على بعضها يعني هذا فين تكملوا الباقي حب اللي في ظهري يا حمزه هنا عندنا الشنعه والمنعه، فهمتي؟ كاينه في البرتقال وكاينه في البيض، يعني الشن والمرجان باش دير الراس كاع هذا غادي تشديه وتبخري بها حب، فهمتي؟ زيدي واحد الحفنه ديال الفيجل والعرعر ما يخلي عار، وزيدي ادات لهدات وجيب لي حب من كل بلاد وتاني كنديري على شكل كموسه وهزي معاه. وإلا تزوجتي ديريني في الحساب، راه جدكم في كوتيقة الشعب الخطا والحقار. حبي صباح النور الشعب الحقار، آخر الأخبار. أنا شحال من اللي درت لكم فيديو قلت لكم حنا العرب كاملين جايين من آسيا والأصل ديالنا يهودي، كان عندنا حمار عور وطبان وراقصة وسيف وجايين ومستعمروا في الأراضي. النص بقى في الدول العربية وحنا جينا سايبين هنا لأوروبا نقلبوا على الدم ديالنا. درتو فيا اللي سوا اللي ما يسواش. هاد الأيام جا واحد اليهودي غابر 50 سنة الله يعطيه ربه، جا للمغرب لطنجة وقال ليهم هاد الأراضي ديالي، وجا واحد الورقة بدها قال لهم حافظة مجرد أعمو نوضوها تعالى. شتو نتوما المهاجرين اللي قلتو نديرو الديور ونديرو المستقبل و المهم تختي شي نهار يجي شي واحد أخر ويوقفك على المعلم. أه والله تحتسست
مكان اللي فين تقيل عامر عاب الحنوسة بالحسن تقتل الحنوسة أو لا تهربوا بعمرك أعمى كحلي في ظهري العدوات رانا في الجبل والبرد يقتل وشوفوا الكلب ديالي كي راه محشي مليح شوف راه قاتلو البرد وخلص شفتو وقال لك الكلب ماشي زين وشوفو كيشبه قالت لك ما الكلب حرام في الدار شكون اللي قالها لك حسن داك الراجل اللي داير